بالك برك نحشالك في هذه الحاجة. اذا بديت كاش حاجة في حياتك، par exemple تعلم لغة جديدة، قررت مع روحك اللغة اللي حتعلمها تمد لها نص ساعة في النهار لمدة شهر. السمانه الاولى تجوزها مليحة، كل يوم تمد لها نص ساعة وتقراها، حتى تدخل السمانه ال deuxième وتلقى روحك ما وليتش تعلم هذيك اللغة، يعني بديت تكره. بالك برك تنحشالك وتحبس، parce que ما كاش بنادم في الدنيا هذه يبدا كاش عادة ولا روتين جديد ويكمل فيه بلا ما يحبس. راح يكون عفايس اللي هما ال up and down، يعني فيها ايامات تقعد غير تقرا وتزيد وتزيد وتزيد، ويامات واحد اخرين مش حتقرا تقعد تهبط. هنا الغلطة الكبيرة اللي يطيحوا فيها بزاف الناس، يقولوا انا مانيش تاع هذه الحاجة، يعني بعد ما يفوتوا يومين بلا ما تعلم هذيك اللغة يحبس. هنا بصح ديك اكبر حشوه، parce que ال période اللي كنت فيها هي juste ال down، وهذه حاجة اساسية لازم تصرا في كل عادة راح ديرها في حياتك. سما même تراطي هذيك اليومين فاصيهم، عاود زيد كمل. كما كنت تشوفوا في هذا ال graphe فيه الهبطات وفيه الطلعات، ولكن الفائدة اللي لازم تحسبها هي ماشي اليومين اللي ضيعتهم، يلزم تشوف المدة الكبيرة اللي ريحت تتعلم في اللغة. يعني ما تشوفش يومين برك راطيتهم، يلزم تشوفها directement من بعيد شحال من نهار تعلمت فيه اللغة. وكي تجمعوا كاع الايام تاعك تلقى par exemple 25 يوم تتعلم في اللغة ويومين برك راطيتهم، يعني في l'image الكبيرة راك تتعلم في اللغة تاعك malgré تراطي اليوم وغدوه. صح هو مع الوقت، الوقت هو اللي يجيب ال résultat. تسمى ما تخلي حتى واحد يحشيها لك وتقول انا ماشي تاع هاد الحاجة. الناس كاع يتحبس ويتبارطاجي معاك juste les moments اللي كانوا يتعلموا فيهم عفايس جدد. تسمى jamais تكومباري روحك، وال up وال down حاجة اساسية في الدنيا تاعنا، ماناش روبوات، الروبو يبوكي. كان معك فارس بيزنس، خلي لي رايك في commentaire. سلام.